أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الله أكبر. ونور عرشه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. آمين آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. يا أنت الواحد الأحد، لا إله إلا أنت الواحد الأحد الصمد الذي إليه لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.